خبرني أنا. السلام عليكم أرباب. هذا سيارة مشكلة زيادة. شو مشكلة زيادة؟ دائما مشكلة. أنا يجي من سفر دائما مشكلة. هذه سيارة أنا أشتري 150. شو بس مشكلة؟ هذا كيف ما بمعلوم ولا هذا تحت هذا مكان خربان دائما خربان مرة هنا شو هذا؟ أنا أشتري 150,000 هذه السيارة. من أنت يمشي جديد معلوم شو تاخذ جديد أنت شو؟ دي بنغالي؟ باكستاني نفر صغير سيارة معلوم. طيب كيف كسر سيارة أنا يروح بلاد يجي من سفر يجي سيارة خربان. إنسان دا كورة راوزي أجي دمرة لارشي مرشي راخو قاعدة دا خامخا رخ كده إنسان رخ كده خامخا ما في الحين خلاص السيارة هذا حط داخل قرية. شوف سيارة هذا خلي ولا أنا ما هذا سيارة شيء. ده نجلو ما ده كده كي چلو كده ده نجلو. هذه كامري هذا سيارة. لنا فور سيارة. ها؟ كسر هذا كسر. طيب جديد هذا كسر أنت. ما جملة مرا أنا دائما خسارة دائما أنا ودي وكالة. أو مكمل هذا. 150,000 هذا أنا يخسر 150,000 أنت كسر. پيونیم لګو په پاکستان کې خر کیږي سړی ستاره غاړه قیمت خو موږ د پاکستاني خر قابل هم نه دومره غو باندې اختر حمار انت ما يحصل ذاك پاکستان دا خمار معلوم ايوه پيونیم لګ روپیا ته خر کیږي په هذا كلام ما يجي انت يريد سيارة هذا يشيل ما يريد